كيبدا كيسخن وكيتحمر كيبقى يتعقد هكا، ولكن ضروري تبقاو تخدموا بهذا ديال الخشب حسن، وعندك يتحرق لكم. اوكي البنات، كنهضر مع المبتدئات. ها هو ولا كيرجع كيتذهب. انا ناقصه عليه البوطه غير شوية باش يتحمر مزيان ويتوحد لونه، ماشي شي محروق شي مازال خضر. اوكي البنات، ومع التحراك غير توصل لهاد المرحلة هذه باش كيتذهب الطحين، كتبقاي مع التحريك حتى تكمل حتى يتحمر مزيان وتشوفي la couleur اللي غادي يولي شوية بني فاتح. اوكي البنات، انا كنحمرو راسي لان ما كنثقش في ديك الفرارن، كيكونوا الفيران، كيكونوا الحشرات، كيكونوا. انا المهم كنصاوب كلشي بيدي. اوكي البنات، خليكم معايا. المقادير كالتالي: 2.5 كيلو ديال الطحين اللي محمر ومغربل، 2 كيلو ديال كاوكاو اللي محمر ومطحون على هاد الطريقة هادي، ها نتوما مطحون مزيان منيل، 2 كيلو ديال الجنجلان، كيلو مهرمش وكيلو مطحون، كيلو ديال اللوز مقلي ومطحون بقشورو، نص كيلو ديال اللوز غادي يبقى هكا صحيح صاين محمر، كيلو ديال الجنجلان صاين محمر حتى هو، حبة حلاوة، النافع البلدي، الكوزة، القرفة، المسكة الحرة، 1 كوبل، وسكر glacé. مولفه كنديرها بالعسل، دابا ما غاديش نديرها بالعسل لان كتحلي بزاف وما بقاتليش العسل الحرة بزاف. كل صراحة. يلا ها نتوما معايا. اوكي البنات، سلام البنات، كي راكم؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله، وبزيد رزقي ان شاء الله وباش تمنيتو يا رب. تجهيزات رمضان بديت به ان شاء الله بسلو. اوكي، او السفوف او شنو سليلو. كاين اللي كيقول له سليلو، كاين اللي كيقول له سلو، كاين اللي كيقول له سفوف، كاين اللي كيقول زميته، ما نعرفت. ولكن ماشي هذه هي الزميته. الزميته غير هذيك البلدية اللي كيكون بلا قوام يمكن، ولا ما نعرفت، والله ما عمرني عرفتها، ما عمرني صاوبتها، زعما ماشي ما عرفتهاش. المهم غادي نبدا معكم الطريقة ديالي انا. اوكي، يلا خليكم معايا. نجيب واحد البانيو كبير، بسم الله توكلنا. عندي الطحين هنايا مغربل، غادي نكبوه هو الاول. غندير الطحين هنا، عندي 2.5 كيلو، 2 كيلو ديال الكاوكاو محمر ومطحون مزيان، 2 كيلو ديال الجنجلان النص مهرمش والنص مطحون مزيان. عندي كيلو ديال اللوز مطحون بقشورو. صرا معلقه نسيتها. غندير 3 د المعالق ولا غير 2 كبار عامرين بحال هكا ديال حبه حلاوة. انا في الحقيقة كيعجبني هاد حبه حلاوة والنافع. غندير 3 كبار، غندير 3 ديال النافع البلدي، تعجبني ريحته. غندير 2 ديال القرفه البلدية حتى هي طحنتها على يدي. غندير كوزة كاملة طحنتها ونولي نعاود نغربلها. غنزيد هاد المسكه الحرة اللي طحنتها مع شوية د الملحة، نزيد نغربلها، ماشي طحنتها دقيتها. غنزيد كاوبيل، هذا هو السر ديالي انا ديال السلو ديالي باش كيجي رائع، كيجي رائع رائع. وجربوها البنات وجاوبوني. كندير هاد القرصه هذه الكبيرة تاع كاوبيل. انا حتى كنجلس عاد كنسى الحوايج. وهاد كاوبيله البنات حلوة. وغادي نجيب هذه على حساب الحلاوة حتى هي نغربلها. ودابا البنات بعد ما غربلت كلشي درت غير نص كيلو ديال السكر glacé صافي، لان كاوبيل حلو حتى هو. يلا وهاد النواشف كلهم غادي نخليهم ينسجموا كاملين. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد. ودابا غادي نزيد هاد الجنجلان، هذا كيلو ديال الجنجلان، وغادي نولي نضيفو لهاد المقادير هادي اللي ينسجموا بعضياتهم، وطلقات ديك الزيت ديال المقادير نتاع اللوز وكاوكاو والجنجلان اللي مطحونين مزيان. شفتوا البنات هانتوما حيت يبقى هكا صافي راهم طلقوا الزيت بعضياتهم. وغادي نخليها حتى للصباح تبات هكا مزيان، ما نديرلهاش دابا الزبدة والزيت حتى للصباح ان شاء الله تينسجموا بعضياتهم مزيان باش يسهل عليا الخدمة. يزودني بالنية. سلام البنوتات الحبيبات، كي راكم؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ صحاحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. دابا غادي نجي نعلك هاد السلو اللي صوبتو معكم البارح وخليتو يبات باش ينسجموا ديك الحبوب وديك الزيوت ديال الزيت، ديال الزيوت ديال الزيت، الزيت ديال اللوز وديال الجنجلان وديال الكاوكاو، وشربوه مزيان. ودابا غادي نزيد عليه الزيت طايبه وزبده noisette. OK يلا خلي. دابا البنات غادي نزيد هاد الزبدة noisette اللي خليتها هكا، خليتها تبردات شوية وصفيتها مزيان، غادي نزيدها فوق هاد الخليط هذا. صفيتها مزيان. وغنزيد هاد الزيت، بسم الله، غنزيد غير بشوية بشوية. علاش البنات درتها سخونة؟ باش يطلقوا ليا كاع ديك الزيوت ديال نتاع اللوز وديك الشيء من جديد. OK البنات، انا هكا ديما كنديرها، وهذا سلو normalement مخزني، انا تعلمته من عند وحده خدامه في دار المخزن في خنيفره. والله العظيم، لان حنايا هنايا ما كنديروش كاوبيل، ما كنديروش بزاف ديال الحوايج، غير الا اللي ما درتش لان كيجيني قاصح في الطحين. وزريعه الكتان قالوا لي زريعه الكتان راه فيها كدير السموم وكدير، ما انا كنت كندير حتى زريعه الكتان، كندير الكلان، كندير كلشي كما تعلمتها. بسم الله. ايوا دابا راه ما عندك تحرقني الزيت. بسم الله. غادي نبقى ندير بشوية بشوية. هكا البنات، حيت كديريها سخونه كيطلقوا العناصر كلها وريحتها كتعطعط غزاله تبارك الله والصلاه على النبي. وكنحماق انا نصاوب سلو، كنحماق نصاوب على سلو والبريوات د اللوز وداكشي. انا كيعجبني هذا الطقوس ديال العيد وديال خصوصا رمضان. انا رمضان كيعجبني نصاوب كلشي بيدي، نحمر بيدي، نصاوب بيدي، وما كلشي كيتباع محمر مقاد داكشي، ولكن لا، كيعجبني نصاوب كلشي بيدي.